زعيم، جبنا البضاعة. عاشت ايدك نمر من جبت البضاعة، بس هالمرة ما خليك انت تقوم بيها، لان ذيك المرة صار عندك خلل وردت تكشفنا. هالمرة راح اخلي وطن. وطن. نعم زعيم. اريدك انت تقوم بيها، واريد اشوفهم من وطن واشوفهم من الزعيم. تمام زعيم. عاشت ايدكم، يلا روح. الزعيم قال لك وزع، رح يجونك، يردون يورطوني هو زعيمي، ما يدرون بي اني وطن، راح اورطهم مثل ما يردون يورطوني. اعطوني بضاعتي. ذيك المرة طيتك ببلاش، هالمرة طيني فلوس. انت تدري بيا ما عندي فلوس، اعطيني الغرض هالمرة وهاك هذا الموبايل مالك. جاي تسوي بنفسك؟ مراد، هذا اخوك شو مسوي بنفسه؟ جاي تسوي بنفسك؟ دازينك تدريس، دازينك شيم. فيك؟ هاي تالي؟ اسمع فهد، راح اخابر على وطن، وهذا اللي يدلينا على يبيع مخدرات، فهمت؟ هاي سيدك وطن، فضلك ما انسى ابد، هذا اللي دليتني عليه لك مني هدية كبيرة. انا وصلتك على ربع المهمة واقدر اوصلك للزعيم. فهد، انت اللي راح تخدع الزعيم. تؤمر باشا. عبد الحي، جهز روحك، ايدك في هذه المهمة. زعيمي ما موجود؟ انت وين كنت؟ كان عندي شغل، هسه جاي انا مو يلا كنت عزيز، تفضل. زعيم، وزعنا البضاعة. انت وين كنت؟ شو تاخرت وطن؟ زعيم، هذا الحكي مو مهم، المهم اكو جماعة يردون يشوفونك. من هم الجماعة؟ تفضل باشا. كنت متوقع من يمك هاي الخيانة وطن، بس راح اندمك عليها. هاي انا علمك، اضحك اضحك، اندمك اندمك يا بزر، ندمك.